ويا مرحبا مليون في حلقة جديدة. واللعبة اللي الصراحة هاي اللعبة صدق صدق ادمان ادمان من الخاطر. احس اني بدك play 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 play، ولازم انا اسوي هني شيء الصراحة في قاعدتي، لكن ال mission details recommended 3 recommended. نتري بعد واحد رابع. شو ال power اللي فوق الراس؟ خاطري اعرف يتجمع. لا بس خلاص بس انا Ideal storm attack points are marked and the zone locate target place atlas. بس عندي مشكلة مع الرصاص، لازم وايد اقعد اجمع رصاص، وكم اجمع رصاص احس ما يكفي. وقالت bonus challenge now available. وين مكاننا الحين؟ محتاج وين هذا؟ ايوه هذا مطلوب. يعني هذا كله بس حق رصاص ترى. ايوه نبى survivor غير، بعد نبى survivor. او انه اسرع يعني من الباب. والله يخسي، كنت نزلت وخلصت. ها في حد انقذ الثالث، nice. دور الثلاجة. دور سامان، كل مكان سامان. خلنا نصير نذبح هايل. هنشوف اثنين يا يمينهم. وينهم؟ وينهم عيل؟ اقول برايهم خلي اصير عند ربعي. انا بس ادور سامونة يسوي لي كاري الصراحة الربع. هذي لهم بعد في ويب هني. وينهم؟ انا ادورهم وين على الموب بس ما اشوفهم. ها. Check out the defenses around the Atlas and activate it when you're ready. هذاك الاتلس حصلوه. وين صار؟ هذا الموب بيون في وجه الربع. لازم الحق، ما ينفع شي اتاخر كل مره، والله ما ينفع. شي يطوف علي سكور وايد. خل اسير الضرب. Challenge accepted. Ammo. كل شيء يعطيني شيء بكسره. محتاج والله. اوكي. تقولون مسكرين الدرب؟ لا اوكي. تعالوا يلا، انا في الستورم، وينكم؟ وين هو الربع؟ دور كل شيء ما في. هاللعبة هاي واحد يشيل كل شيء يقدر يشيله. Activating in 5 seconds. يلا وينهم؟ سري انا من متى؟ ايوه هذيلهم يوم انا ربحت طلعوا. شباب ايوه رش مع عينه مرش. هيدشوت ستريك نايس. يا عمي تعال في الصوب الثاني، بس في ربع هناك يدافعون برايم. اوف ها شو؟ أما نايس. طب. ياني على ال reload بعد الوسخ. تعال. يصير فيه. نطيت تحت يا حبيبي. في حد اختفى. عندنا حد هناك؟ لا. جنب. في واحد طاف هناك، خلنا نصير نشوفه. Okay انت تعال الحين. انا اجمع رصاص رصاص رصاص. في ورانا ناس. خل اسير لهم بحد لهم. في بعد على ال map ولا ما في؟ وانتبه، تعال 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 انتبه. سوي رصاص spam والله. من اللي بنى حولي؟ وهقني ترى. بس لا والله فكرت انه ممتازة. يلا من هناك. ايه هذا next level shit الصراحة. بس يضربوني بعد ها؟ اوف طير ال shield مالي. هاي قاعد يزيدون difficulty الرغود. بس والله زين صراحة جامدين. Not enough. ما اقدر اسوي اكثر رصاص. كل اللي جمعته شكلي بخسر ال game. اظن سلاحي بينكسر. دافع عن ربعي. شوف اللي ما يدافع عنك ترى ما من فايدة. شو كل ال ammo اللي جمعته عشان اسوي ammo كله خسرت ال game. هذا ان شاء الله يستاهل، يعطينا شيء يسمونه. Nicely done, Commander. طلعنا. يخرب بيته من game الصراحة، مش طبيعي مش طبيعي. وين؟ والله أنا عالي بعد، لكن building ترى أنا ما بنيت ولا شيء. عطني point. Nice. عيب عليكم، مستاهل level 5. Level 4 ما اعطاني، يقول level 5 بعد. Continue. صراحة اشكرهم الصراحة، هاي الصراحة وحوش اللي بياي. وين صاروا؟ Loot. هاي هذا يكون. حصلت واحد. Armory و survivors. في حد جديد شوف. خلنا نلفل هذا. Something strange is going on with our weather monitoring balloons. Die, rebel scum. Yeah, see, normally these balloons provide us with valuable نعطي storm XP targeting boost. data. عندي كم؟ 12 حصلت للحين. And now they're just عقب يوم بلعب game جاي. Can you see what's going on? Review the data. Dude, Home base. Home base. shut up. Nice. هني هاي retrieve data. والله مهمات كلها حول المنطقة، منطقة عودة والله مش صغيرة ترى. شوف level 70 ل 100، 15، 16. هاي beginner power يعني. انا power كم؟ 4 اللي هو level 4. 1 to 19. Next 15 ندخل map جديد. هاي كان بخصوص هالحلقة. بنشوف بنخلص المهمات هاي كلها ان شاء الله لين نوصل. Okay هاي شو يعطونا؟ Okay فنشوفكم ان شاء الله في حلقة قادمة على خير من فورتنايت منقذ العالم. اتمنى منكم share like subscribe، لا تنسون. والسلام عليكم ورحمة الله.